أعزائي المشاهدين متابعي برنامج صورة مصرية من داخل مركز الحرية للإبداع بالإسكندرية، وكان لنا لقاء مع مديرة مركز الحرية للإبداع دكتورة إيناس دياب. أهلا وسهلا بحضرتك يا دكتورة. اهلا بحضرتك واهلا بيكم في مركز الحريه للابداع. حضرتك بقى دكتورة، النهارده احنا جايين نحتفل النهارده بعيد ميلاد إذاعة اسكندرية. الكام هو عيد ميلاد الكام؟ النهارده بصراحه عيد ميلاد اذاعه اسكندريه 69، وده حدث كبير كنا لازم في مركز الحريه للابداع نحتفل بيه، فان شاء الله تبقى امسيه ناجحه وتستمتعوا معانا. كلمينا بقى على الأمسية بقى والحاجات اللي هتعملوها النهارده ودوركم النهارده في مركز الحرية للإبداع في الإحياء احتفالية عيد ميلاد إذاعة اسكندرية النهارده. والله هو في البدايه بس احب اقول ان الاذاعه اسكندريه دي يعني مش تراث، لا الاذاعه في وجداننا كلنا احنا السكندريين يعني الاذاعه شكلت وجدان المجتمع السكندري، فيعني قدمت مسلسلات، قدمت اجمل الاصوات، قدمت برامج شيقه كنا بنستناها واحنا صغيرين والكبار بيستنوها، فكان لازم نحتفل بيها النهارده معانا الشاعر الكبير خالد هلال، هو اللي هيكلمنا الاول عن تاريخ الاذاعه، وهيقدم نموذج جميل من فنانين الإذاعة، هو المغني الفنان عمر محمود، وهيقدم لنا أمسية فنية وهنقدم فيها براعم كمان من الشباب الصغير، هيقدم لنا أغاني، فإن شاء الله يعني هيبقى فيه يعني فعالية متكاملة وتستمتعوا معنا النهارده. ان شاء الله باذن الله يا دكتوره. النهارده احنا بنقولوا اذاعه اسكندريه تاريخ عريق ومن زمن، وكنا زمان متعودين عليها، وكنا بنستنى في برنامج كان بيجي مسمع في اذاننا، كان اسكندريه مطروح زمان كان بيجي الجمعه. أيوة. يعني ذكرياتك كده مع اذاعه اسكندريه؟ والله يعني على فكره مش ذكرياته بس، انا لحد دلوقتي انا عايزه اقول لحضرتك انا بقى اولد فاشن يعني انا ما زلت لحد النهارده الساعه 9 الصبح بستنى فيروز على اذاعه الاسكندريه، الساعه 1 عبد الوهاب، اغاني عبد الوهاب، الساعه 4 فريد الأطرش، يعني في مواعيد معينه احنا حافظينها. حضرتك متابعه بقى البرامج ومواعيدها جدا. انا على فكره انا الراديو معايا على طول، يعني انا فعلا من محبي اذاعه اسكندريه يعني والاذاعه بشكل عام، يعني هي من فات قديم وتاه، او معنى اصح يعني اللي ملوش ماضي ملوش حاضر، وده احنا طبعا ماضينا كان ماضي كويس ومؤثر فيه بالنسبه لاذاعه اسكندريه معانا، ولها ذكريات جميله معانا. كلمه بقى حابه تقوليها في عيد ميلاد اذاعه اسكندريه النهارده؟ انا عايزه اقول ان هي الزمن الجميل، وان احنا النهارده بنحاول نعيد جزء من الزمن ده، وان شاء الله اللي جاي اجمل باذن الله. ان شاء الله دكتور، احنا بنتمنى لك التوفيق وبنتمنى لكم كلكم التوفيق وامسيه جميله النهارده، ونشوف الشعراء ونشوف يوم جميل النهارده، وشكرا لحضرتك النهارده. ميرسي جدا، ودايما تشرفونا يعني مكانكم. ميرسي قوي. اشكرك جزيلا يا دكتوره. ده كان لقاءنا مع الدكتوره ايناس دياب مدير مركز الحريه للابداع بالاسكندريه، واحتفاليه بعيد ميلاد اذاعه اسكندريه. انتظرونا ولقاءات اخرى وبرنامج صوره مصريه.